معقولة راح تخلص السنة وبعدكم ما مجربين ترند box عمان يم هاديس؟ مبدئيا نبديها box Cheetos، وهذا الترند اللي هم انشهروا به box عمان لعشاق ال spicy، هذا التباسكو. وهاي العلب المميزة عند هاديس تنزل لكم بهذا الشكل. هسه هذا اول شيء 7 can، وال Deo can، والميرندا can، واخر شيء والاهم اللي هو بيبسي can. هذا التباسكو لعشاق ال spicy، واذا تريد تطلب هذا مجاني ينزل وياه. هسه راح نبدي نجرب. شوفوا لي ما شاء الله. وثاني طبق راح نجربه اللي هو Cheetos box، هذا وياه chips ال Cheetos، strips وال finger والهالبينو. شوفوا لي الجمال. وهذا ال box الاشهر عند هاديز اللي هو box عمان، هذا يصير وياه شيبس عمان. نبدا نجرب. هسه راح نجرب البيبسي can من هاديز، وهسه راح نجرب البرجر cheese من هاديز. ملاحظة، لحمهم عراقي 100%. نقول بسم الله. واخر شيء راح نختمها بال baby ريزو، وهذا الريزو متميزين به هاديز، الصوص مالتهم الخاص. وعلى فكرة هذا الريزو بثلاث احجام، ال baby وال mini والكبير. المصور خلف الكواليس هذا ما يجامل ابد. ذوق، انطيني رايك بكل صراحه، ايش قد من 10؟ اللحم كله طازج صراحه، الطيب 8، يعني تستاهل تستمتع بالاكل. من قلب الكراده، من داخل مطعم هاديز. اليوم كنا يم وكالة هاديز اللي صار بالكراده، ساحة الواثق.